السلام عليكم. مناد عسلامة اخويا خلوي، خويا العزيز، bien sûr خويا. الناس مارسيا عسلامة. ولا جماعة، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم Marseille، la sœur jumelle d'Alger en fracture. لا لا، السلام عليكم، سلام من مونريال، عسلامة خويا نور الدين مكي. ميرسي خويا العزيز، merci pour ce panorama exceptionnel تاعكم، c'est normal. voilà جماعتنا، ليلى زحاف، bonjour de Montréal. ناس مونريال عسلامة. راهي شتيوة اليوم جماعتنا، الله يبارك، راهي شتا، الله الله. voilà جماعتنا، امين خويا العزيز، ناس ميونيخ عسلامة خويا العزيز. السلام عليكم خويا، راهي مليحة l'image جماعتنا. Les Algériens، l'équipe nationale، راكم هنا؟ vous êtes là، vous êtes tous là؟ الله الله. سلام، منين راك تفيلمي؟ يا ودي سلمي، نعطيك السر دوك نقول لك وراني نفيلمي. عبد اللي فرح خويا عسلامة العزيز الغالي. سفيان لندن عسلامة حبيبي. Oui c'est bon، راكم تشوفوا مليح. سفيان لندن c'est bon. بابا عزيزي خويا العزيز c'est bon. ناس الامريكان، زهرة بن حمو، الله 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 الله، عسلامة اختي العزيزة. ناس لندن رانا هنا، ايواه الكابون، الله الله عليك. السلام عليكم، يوسف معك من لندن. محمود زيان السلام عليكم. ديدي كريم عسلامة خويا. روماسا ميلانو bonjour. الكابون very good. عثمان خويا سلام خويا. عبد اللي عسلامة. البهجة 10 sur 10، bien son راهو مليح. voilà جماعتنا، نقربو شوية هكذا، هيا اللي يعرف حومتو. voilà جماعتنا، ناس l'Autriche السلامة يا العزاز يا الغاليين. خاليبو هانا لينا، السلام عليكم السلامة. رضوان عمارة خويا العزيز، السلام عليكم خويا العزيز، تحياتنا من بيلكور. هاي لك بيلكور، استنى تشوف بيلكور وين راهي. هاي حومتك خويا، ها شوف، ها زومي باك، راني في حومتك خو. سلم لنا على محيوت هو معانا خويا العزيز. راكم تسمعوا شتا جماعة، اسمعوا شتا. ايه رضوان خويا العزيز. طاهر رمضان من لندن على السلامة. جي لاري ميداس، oui خويا العزيز. مالك يني ناس ليل على السلامة. سيد علي بالقبول، انت اللي لعبت الفيلم باب الواد سيتي؟ oui العزيز خويا، انا اللي لعبت فيه bien sûr العزيز الغالي. ناس تيبازا السلامة خويا العزيز. ناس لمتنا حكي مليح. كمال علي برهام على السلامة. باب جديد حومتنا. رضا انس عسلامة خويا، هبلتنا بالقلعة خويا العزيز. يا خويا قاعد نهبلكم غير بالقلعة و vive القلعة خويا العزيز. كاش قلعة كيما هادي؟ شوف خا، شوف كيفاش ما تهبلش يا خو، كيفاش ما نهبلوش يا جماعة. سلمنا على سوق الجمعة، سوق الجمعة راهم مسلمين عليكم. ناس تيزي وزو عسلامة، ناس البهجة عسلامة، قصبة la capitale خويا، سلمنا على سوق الجمعة. تيزي وزو salut الكسبة du fond du cœur، تحيا يا ديدو، ربي يرحمو. محمد ساسي وناس كندا عسلامة خويا العزيز. voilà جماعتنا، هاي كان شتا، شو راني في تاقة. قول لنا على سماوه علي لابوانت يا محمود زياني، نقعدو غير نعاودوه يا خو. la pointe تاع واسمو خويا العزيز، يا قلنا la pointe تاع مليانة خويا العزيز، اما حكاو عليها ودوك يزيدوا يحكوا عليها parce que جماعتنا راكو تعرفوا راهم معايا، كاين معايا جماعة دوك اللي راهم معروضين، بما يقول لكم معروضين راهم في دارهم اللي ينقصروا معاكم جماعتنا، هم جماعة واحد يحب يحكي يقصر رانا هنا. السلام عليكم، معاك الناس الدوار لجبل السلامة خويا العزيز. 7 شارع بوعلام بوشلاغم كامي سيد علي la pointe de مليانة. oui بابا عزيزي، ايوا. انا تعجبوني في حاجه، كي راكو تريبوندي، والله الله عليكم، راهي ثقافة عامه. شتا جماعتنا، والله شتا. شوف، راك تسمعوا شتا. ها الخير يا الخير، شو راهي تنقات قبل العيد. الله الله عليكم les immigrés ديالنا و les Algériens ديالنا، نقول لكم مساء الخير عليكم، مرحبا بكم خوتي العزاز. الله الله عليكم، الله يخليكم لينا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، الجزائر هذه راهي زاهيه بكم، الجزائر هذه يا ربي صبا فرحانة بكم، على بالي باللي فرحانة بكم. القصبة ربطت كاع. إيه، كي نقولوا قصبه خويا، راني حكيت مليح مليح، انا جاب لي ربي راني نحكي مليح مليح خو. القصبة راهي 58 ولاية خويا العزيز، هذه القلعة ديالنا والتاريخ ديالنا. جدك وجدي كانوا لهنا، حنا غير نضرب نضربوا بيناتنا، انت شرقي، انت غربي، انت قسنطيني، انت شاوي، انت قبيلي، et pourtant هما ما كانوش هكذا خويا العزيز. ان شاء الله يولوا هذوك الايامات يا ربي، يولوا ايامات شابين، ولوا هذه خاوه. الله الله عليكم ناس دراع بن خداع، سلامه خويا، سلام خو. dis-moi s'il te plaît si بالجباح il y a vous des coiffeurs ou pas؟ كاين، bien sûr كاين خو، كاين des coiffeurs ديالنا. صامصة وكالة العليان. خويا الغالي، وين راهو خونا خالد؟ كل ما نهبط القصبة يتهلا فينا، ومعايا خالد دوك يجي. on vous aime، تحية القصبة. ميرسي بابا عزيزي، ميرسي خويا محمد حامل، تحياتي خويا كريمو من باري، ناس باري. جماعة، نحب نوري المرسى هادي parce que كاين بزاف اللي عندهم les souvenirs. ماذا بيا جماعتنا اللي راهم هنا، على بالي راهم يشوفوا فيها، ماذا بيا يتفكروا ويقولوا لي واش كاين لهنا. كريمو من باري، عسلامة خويا العزيز. محمد حامل، طاهر رمضان، عسلامة خويا. امين local، ناس موريال، عسلامة خويا العزيز. الكابون بوزرينا، كاين pâtisserie في البيلكون. يلا الله، دوك نجي دوك نجي، ابعث لي هكذا اخو. هاد التوقيته مع الدار خديجة العمياء، انا رايحين عندها خويا لازم، bien sûr خويا. سلام ناس دلس، على السلامه. محساسي، على السلامة خويا امين. بيغوستا، يا كريم ديرنا النظرة هادي في الليل. bien sûr خو، je vous promets، ان شاء الله مور العيد ان شاء الله جماعتنا. خويا كريم، والسلام عليكم، صباح مور العيد ان شاء الله. القلعة منا نولوا نديروا les lives، منا نولوا نقصروا، منا نجيبوا les artistes، منا نتعشاو، منا كلش. l'amirauté، il s'appelle سفيان، السلام عليكم الناس حلوسين دي، الله يدوم قاعده. نقول لك صحة فطورك وصحة رمضانك. مينو مينو، طارق عباني، واتفورد، لندن. الله الله عليكم. شفت القلعة كي تنادي خو، شفت القلعة باللي جماعة كاع même راهو في الامريكان، même راهو في الانجليز، même راهو في الطليان، même راهو في كندا، mais قلبو راهو هنا، هاو قلبو راهو. عاسنا نزيد نوريكم هادية. الله الله، توحشنا القلعة حومتي العزيزة من بلاد الغربة. رياض بدري، les lives لي كل يوم خويا، هادية. ربي يحفظنا كاع وربي يقدرنا ان شاء الله باش نورو لكم باللي الحمد لله خويا. لازم ما يجوش يكذبوا عليكم، قال راهي كدا وراهي كدا وراهي كدا. لا لا خويا، رانا الحمد لله، وكلمة الحمد لله هي الصح. امين صولاي خويا العزيز، chanteur ديالنا، عسلامة، صحة صيامك. كاين سيدي ابراهيم، كامي سيدي علي، رضا خويا، السلام عليكم. توحشت قهوة بوزوران مع الحباب. voilà خويا العزيز، الحومة العزيزة، الله يعطيك الصحة خويا كريم، ويحكي مليح خويا. السلام عليكم، كاش جديد في القلعة؟ واش مش جديد خو؟ يرحم بابك زيد شوف جديد هكذا، ها كل يوم جديد. لو البارح كانت سميشة، البارح الغياب، واليوم الشتا، ماشي جديد؟ ها هو جديد خويا. ناس بجاية، عسلامة العزيز. كتشاوة mosquée، كتشاوة كتشاوة، هاوليك خو، هاو جامع كتشاوة. voilà خويا العزيز، de tout cœur avec nous mes frères، avec vous mes frères، bien sûr خويا، لازم هادي هي، لازم بقلوبنا خاوتي. الناس على بالي اللي راكم في الغربة وراكم صايمين، نقول لكم ربي يتقبل صيامكم. continuez، واش قال لي حبيبي؟ continuez comme ça jusqu'à la prise de conscience collective de ce patrimoine. أزول الناس قال كندا، كمال سليماني، مهدي، les amis de train تيزي وزو، عسلامة خاوتي. قول خالد يحكي لنا المجاهد بوعلام la France. OK خويا العزيز، عسنا تشوف حبست الشتا. خاوتي، على بالكم رانا نوجدو. خويا توفيق، عسلامة توفيق اموري، صحة فطوركم خويا. faites quelque chose pour la Casbah s'il vous plaît، c'est l'histoire d'Algérie، c'est normal خويا العزيز. شتيوا خويا. مقران خويا، السلام عليكم. السلام عليكم، واش راكم لاباس؟ عزيز، واش راك؟ ça va وانتم؟ راهم خوتنا bien sûr. مرحبا. العزيز. اليوم شوية الشتاء تاع الجزائر. مليحة شتيوه اليوم، لا لا. même الحل مليح. شوف البحر واش راهو، شوف tapis. الله الله. شوف شوف. حبيبي، السلام عليكم. الله يسلمك. واش راك العزيز؟ لاباس خويا. ça va حبيبي. صحيتو. راهم جماعتنا صحة راهم رمضانكم. معنا كاع. صحة عيدكم. ايوه. كما قال لكم اسمو اللي كنت يفزق عليهم، قال لهم على ما تهبطوش بلاش. عايشين اللي كيهبطوا من بعد يهبطوا هكذاك بلاش، لا بنيه لا تاويل. هذيك إيه، هبطوا ديروا دراهم وهبطوا تبنيو جماعه. دراهم هبطوا تشروا ماشي تبنيو. هبطوا تشرو قعدة تشريو طالع. الزمان خويا العزيز، قال لك طالع. في سطح الباجة. الله الله عليكم جماعتنا، ما يتصب عليا شتا، والله غير نوريها لكم هكذا، والله غير نوريها لكم هكذا على جالكم. شو تصب عليا شتا تلجوا منا. الله يبارك. انتم عزاز عندي خويا. الله الله عليكم. يحكي على اتحاد الشهداء قول الشيخ خالد، دوك يجي خالد يحكي لنا. voilà جماعتنا، خلي التصويره هي اللي تهضر وانتم جماعتنا اكتب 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 اكتب. فكرتني في السردين تاع سيمو. ها هي بابا، هذه حمة باب la rue de la Marine. نعم خويا رئيس مقران، راك منور يا الرئيس مقران. الله الله، بارك الله فيكم. كاش جديد في الصالة؟ ما شاء الله، اوجه. يا خويا خالد، شوف يا خالد بلي بدات on demande خالد، on demande خالد. هي بابا على خالد. وجوه الخير هادو باش بيه. حنا شو هكذايا نديروها هكذا، لو كان كاين كرسي باش ما تصبش علينا الشتا كانت. كاين كرسي. ها كرسي هي. ادخل اقعد تما. جيب داخل مجيد. شيخنا خالد خويا، راك راهم يحوسوا عليك جماعتنا بقوة خو. واحد واش قال لي la question الاولانيين، واش تقول لهم خويا؟ يا خويا شنو نقول لهم؟ انا نقول لهم جماعة الخير، وربي يعطيكم الخير ويهنيكم. الصحة والهنا. وان شاء الله وين ترموا يدكم تجي مليحة. الله الله نقول لهم. وندير الله الله، ريح مقران. لا ريح ريح. ريح شيخ مقران. قبل ما شتا ما كاش ما كاش. شتا عليك؟ لا لا. الله يحفظكم. خالد الغالي قال لك ازول عسلامة، ناس بسكرة راهم معنا. وريلو la vidéo، راهو جا الشبح القعدة. خالد الغالي العزيز قال لك ما هو في تهلا فيا مع العائلة. بكم بكم. كي نزوروه بصح اقرا les commentaires شريكي. كيف بداو يطلعوا؟ هيا هاك خويا اقرا les commentaires. حبيبي كيف بداو يطلعوا؟ تقلبش يا كريمو. والله هذا. تقلبش. تعبان هذا. تعبان. تقلب دوكا. تقلب انا. درت ولا عليه اللي قبل. لا لا مليحة مليحة، تقدر تقلبها. لا لا تقدر تقلبها normal. شاد لي خطير. تقعدوا هكذا. خاوتي. غادي نبان نهضر عليه. يا خالد عباك واش قال لي واحد دوكا تسمى باش ما تروحليش هذيك la question. قلت روح روح. قال لك واش تقول لي على اتحاد الشهداء؟ على اتحاد الشهداء. اتحاد الشهداء. كيفاش حاب يقول نسالك ولا حاب يقول لك لي اسمع، حاب يقول لك لي اسمع. انا ما كنتش داير البالون في راسي، درت حاجة اخرى. voilà. اتحاد l'USMA c'est l'USMA équipe كيما المولوديا كيما ال CRB كيما واش معناتها تسمى الاتحاد متحدين باش داروا l'USMA. الله الله عليك. normalement هادي يا خو، خاطش علاه كانت المولوديا وحدها كانت شغل لازم لها équipe عرب معاها جزائريين كذا. داروا l'USMB بريده، داروا l'USMB l'USMC الحراش، داروا بداو باش ما يقعدوش وحدهم مولوديا. هذا ما كان شي. voilà خويا، شو قبل المولوديا قبل l'USMA نكملوا الرجال هذوك اللي bien sûr. حنا هادو بالون من بعد ساعة بالون تاعنا. دوك نشوفوا الرجال اللي ماتوا على البلاد هادي، نشوفوا واش معناتها القلعة. هذا هو نهضروا على القلعة. هذا شعباني. شعباني هذا. شعباني الله يرحمه. الله جماعتنا شعباني. نعم. ربي يرحمه. نعم. صغير. اذكر وارحم جماعتنا، اذكر وارحم. نبداوها بالشهداء bien sûr، هذه هي والمجاهدين والرجال. هذا نرمو شوية وردية، هذا محمد الرشيد الله يرحمه. محمد الرشيد. الاغنية تاعي وردية وردية الا فتح العنقه كاع الله يرحمهم. الله الله. هو بشيخنا. هاي كيفاش. الله يرحمهم يا اخو. هذه نعاودو نوريهم معليش. bien sûr نعاود اللي ما شافوهمش البارح. هذه ولاد الحومه. بقى منهم الله يعلم هذا زيو زروجي عطوشي. اللي باقي كاع مات. وليد عمي سيد علي ومصطفى خوه واسمو الياس، نسلموا عليهم. الحاج محمد نسلموا عليهم. العنقا. الحاج محمد العنقا شيخنا، شيخنا اذا ما عندوش الهادي نعطيو. احسن الهادي، راك شوف خويا الهادي ومعنا الهادي العنقا. نعطيو لك خويا اللي تحق، روح عند خوك شاش راسك كاع. شوف partager دقيقة لهنا باش نقرا معاك شوية les commentaires، هم معنا جماعتنا الله يبارك. وين هادي وفتاه؟ هنا. هنا. هنا باينه. ايه بصح هنا عايش، ماشي هو اللي طلع هبط لك. voilà. والله ما على بالي، ما جيت ما على بالي هنا. هادي الحاج محمد العنقا جماعتنا. كاين واحد partagea مع طلعت demanda. واش demanda؟ يحكيك على واحد بوعلام. بوعلام وشنو؟ بالي محدايد. لا لا، ما طلعت. دوك تلقاها فوق. لما كلاش من التقبه تاع بوانا محدايد ما هي بابا جاب لي ربي، هذه هي، وكاينه قهوة اللي هضروا عليها، قهوة العرايش. قهوة العريش هاي مغلوقه. العريش. لا لا، دوش كي سيدنا رمضان دوم هاي القهوه، هاي وين قرا خوك خالد، هاي وين نخبطوا صاحبنا هذاك، ان شاء الله ما يشوفوناش مواليه، يقول لك هذا ان شاء الله ما يكونوش وين قربعوا له تسمع وخرجوا les pompiers بالكارو شغل السردوك. وتشوشيه. هذيك الحاجة. هذه في بير جبانه. هذه بير جبانه لتحت، هذه بير جبانه. هذه انت يا خالد؟ لا لا، عسكر هذه وقت فرنسا. اه صح عمي. لا. لا لا، حلو صغير. راني عارف شكون هذاك يا خويا، كنت تقرب هذا يكون بحالنا. بوعلام la France قالوا. راح لي. يقولوا les soupapes. اخو. les segments، les segments. شيخنا قال لك بوعلام la France. بوعلام la France راجل عمي بوعلام واش. احكي لنا عليه parce que راهي فاميلتو معنا وكتب لنا هنا، قال لك واش تقول لي على بوعلام la France؟ بوعلام la France كان طوري، كانت عنده الله يعلم لما خانتنيش الذاكرة 203 وخدموا بها، فهمت، خدموا بها، وكان يحب البلاد ويحب الجزائر ويحب الرجال. هاي كيفاش انا نشفع له، الله يعلم بالميدرات وكذا، منا كانت عنده البار تاع Saint-Eugène. ها كيفاش، ونهار جاو حبوا يديروا الجامع قال لهم خدموا على روحكم الله يعاونكم، ونحى خدا الراي. ها كيفاش، ما عندنا ما نقولوا في عمي بوعلام. هذا اسمه موكو، كما كان يعيطوا لي موكو، بيبي le موكو. بيبي موكو. جامع تاع دمونه. تاع الصطاد. ايه تاع الصاد، إيه، خلاص. اه انسان مربي، قالوا لا، قالوا ديروا، هذاك كان terrain تاع les boules وكان متبع للصطاد. هذاك كان terrain تاع الصطاد، وشنو كي عطاو لهم التسريح قالوا لهم خدموا هذه صلوا. شيخنا شوف واحد واش قال لنا هنا، راه معنا ياسين وعابد خويا، قال لك الله يبارك. يا خويا مرحبا به اي وقت، وليد حومتنا خوه مصطفى ولا petit bonjour جيرماني. حبيبي. ياسين وعابد خويا. وليد حومتي، وكان عندهم طبيب parenté في ال bâtiment ديالهم، طبيب يهودي parenté كان يداوي، عندك دراهم ولا ما عندك، وقت فرنسا انا كنا. وين كان يسكن ياسين؟ وين يسكن ياسين؟ دوك رحلوهم، فرغ ال bâtiment مع عبد القادر الالماني. زايد معايا في سيدي بيش. الله الله. عبد القادر ما والفوش مساكن، ما والفوش. ياسين خويا العزيز، يا العزيز يا الغالي، قال لك الله يبارك عليكم خوتي. يا ياسين مصابك معنا هنا في هذه القعدة يا خو. ها شيخ. نجيبوه نجيبوه، يجي يجي. ها شيخ. هذا خويا هذا la famille وقيل بورحله condamnés à mort، شكش كانوا مساكن يمشوا حفيانين، بصح يلبسوا يا خو، يعرفوا يلبسوا كدا، وهنايا راهم راك تعرف عقب المنطيه عقب كدا، اللي يدير حاجة يفلقوه يتحاماو هاد l'équipe. اي برادي عليهم. يا جماعة شوفوا شوفوا هاد الحكاية اللي راهو يقول. تسمى صحاب. كان فيهم 90 سنة صحاب يمشوا، par exemple دوك انت ضربت واحد منهم يحكموك، راك تعرف تدي. يتحاماو يتحاماو. تدي عربون شباب تدي. يتحاماو. هاي يديروا له السيروم بعد شرع. شوف المشية تاعهم كريم. يبرادي عليك. شوف الوقفة، شوف راسهم كيفاش واقف. شوف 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 والو، هذا طيحوا في القاع باش. ما يطيحش هذا، ما يطيحوش هذا. ويا خالد. روح خويا. هكا. هذيك وريناها خلاص، هذه تاع la boîte تاع فيلم هذه. يرحم بابك يا شبيب، شوف شوف شو اللبسه، شوف يغيروا خو، عندهم 90 سنة في عمرهم ولا كيف، هذوك ماتوا. دير هادو ما بعثهم لي الشيخ ديالي ريشارد دوبان، ومن بعد نسلموا عليه بالمناسبة الا ويشوفنا ويتبع يتبع ريشارد. bon كواش يقولوا bonne soirée، et voilà bon les pieds nus، voilà les pieds nus، voilà. وتمس واحد يسقي صحابو صفيره. شوف يجيو. المشية تاعهم، شوف وري لهم وجههم هذيك المشية تاعهم، شوف كريمو الوزيه. اه oui، صغار. يا شيخ. حنا تحكي مليح كي تشوف هكذا تولي تحكي مليح. لا لا، ما تشوف ربنا الرجال تاع هذوك الصح. يعني ماتوا. رجال. ورحنا condamnés à mort. عمي محمد في بوزريعه كبير ما يقدرش، ماتوا كاع صحابه ولا مسكين يخاف يخرج. شيخنا قالوا لك الله يبارك، شيخ اللي راهو معنا الاقل قال لك إيه، واسمو sympathique. مجيد مجيد. شكون مجيد هذا يا جماعه؟ قلنا شكون اكيد. مجيد؟ صالون صباوي صالونبي. صباوي كانت. صباوي. صباوي غيرني كريمو، هذا كريمو ودار هذاك ال tarte والمطلوع، حبس لنا هذاك العبيط هذا يا صاحبي. 3 تاع الصباح تقعد هكذايا ويقول لك المطلوع، يقول لك واش بيكم هذا؟ عمر عبد الله يقرع كازوز هابط حمود يا صاحبي. شوف حكم القرعة ضربه بالماء قاعد في الجامع عليهم. عندك ورد تاع بليده عمر. هذا عمي رزقيلوني الله يرحمه. رزقيلوني، الله الله. ضرب gardien بالنصره، كان عنده هذوك اللي بكري كان واحد les ampoules يقطعوهم بال rasoir. Les ampoules buvables هذوك تاع الدواء. ورحاه رحاه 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 وجبد معاه حلو كاع هكذا عينو défiguré. رحاه هذاك الموس يقطعوا به les ampoules تاع الدواء. رقيو، هو كان عنده واحد شوية كبير ومن بعد رجعوه صغير حيلين هما كي تصرى لهم. هذا ميت دوكا. Guillotiné. Guillotiné هاي. 57. رزقيلوني guillotiné هاك المكتبات وكلش à l'âge de 23 ans. الله يرحمه. جاز المقصله. الشهداء ديالنا كاع ماتوا صغار يا خو. وليد القصبة تاعنا ها كيفاش معليش دوك نقولوا قبايل. والله جماعتنا باش نقول لكم يا جماعتنا حنا رانا نقولوا تصور ماذا بينا اذكروا ورحم يا جماعه، والله ماذا بينا نشوف هكذا. كبير en 57. ربي يرحمهم. في الحبس. جاز جاز هذا. لا لا، كون قعدوك عنده كي طلع للسما واحد 89 87 او يدور تم ل 90. يا كريم وحبيت نسقسيك حاجه. نعم bien sûr. دير لي معرفة مع ذاك اللي قال لك يبنوا لك القصبه. خلينا شوف منه. دير لي معاه معرفه. لا لا، غير شوف فيها الشجر قولوا. باش نجيبو لهنا ندير له كاجا. يا خو تعجبني فيه حاجه. ندير له كاجا. والله غير نقصر معاك، والله غير نقصر معاك وقدام جماعتنا، قدام ولاد حومتنا وقدام خاوتنا ولاد. الله يسلمكم. الله يبارك. هذا اللي قال لك اش كابل تحت ما كاش. ما عندكش شرط. خصني كابل. مانيش عارف كيفاش كابل، لازم تقول الاولاد خو نزقيلو. كابل ولا كابل نسيت ما رزقيلو. نسيت ما لفتوش. شتشو هاي. نسيت ما لفتش الكابل. كابل كيفاش جاي كابل؟ كابل قول له تاع Type C. تاع Redmi. اه Redmi. Redmi. Type C. Type C. والله جماعتنا والله نسيت ما والله غير نسيت الخيط نسيته. سمحوا لي يا جماعه، والله نسيت الخيط بصح راكم معايا. حبيت نقول لك حاجة جيبها لك، خويا. جيبها. العزيز، على حسب ما قصرنا الاخر bon كي قال لي la batterie شغل. على بالي. كي قلت لي انت هذاك اللي قال لك ريبو القصبة. ريبو القصبه. نعم. الله يسهل عليه. Parce que شو نهضر معاك انا répondيت له واحد الكلمه، واش قلت له؟ قلت له القصبة ما تقدرش تريب. ريب. القصبة فيها تاريخ. بروحها. القصبة هذه، القصبة اللي راهم يشوفوا فيها، ماذا بينا الترميم ترميم ترميم، ماشي ماذا بيا تربي هذا. ترميم ترميم بمعنى كلمه. بمعنى الكلمه. ايه ماشي العربية يقبوها. محمد التاريخ ديالنا. الحاجة الاولى. القصبة ما كاش. بلا ما نساو كانيت كيما يقول لك شغل المجاهدين والشهداء كاع ماتوا لنا وكاش تريب لي تاريخ، تما راك تريب في التاريخ. ما كاش قصبه. وهذا اللي قالها، هذا قالها على القصد وانا ن répondi له خويا العزيز. اسباب ما تريبش. انا نقولها له، قصبه بلا دزاير ماشي دزاير، ما كاش دزاير. كما قال لك سيد علي بوكابول، قال لك والله كي تحكوا لنا على الشهداء لحمي يتشوك، رجاو ضحوا على البلاد باش يعيشوا الخبازه، باش يعيشوا هاد العباد اللي راهم يقول لك لازم تريب القصبه. ايوا باش هذا اللي هاوليك هذا باش يعيش. قصره شابه. عليلو الله يرحمه يا اخو. Voilà جماعه، وري لهم شوية اخويا العزيز. عليلو الله يرحمه دربكي. يا حسرة. الله يرحمه يا حسرة. شحال بقى لها هكذا في le temps؟ نروح نجيب الاخر، كمل معاه الاخر، نروح نجيب الخيط ونجي. طيب 20 20%. 20%. جماعتنا راكم معنا ياك؟ خذ ولو. راكم معنا جماعة؟ والله غير نسينا الخيط باش نشارجيو batterie، mais على جالكم شو الشتا ودوك نروح نجري عند ال épicerie ونجيب الخيط ونجي le temps مقرن راهو معاكم. كاين قبل ولا كاين مع خالد؟ ايوا parce que لا دوك يزيدوا كل ما تجمع هاوليك هاو الخير ها. هاو الخير، لو تزيدوا تشوفوا هاو الخير. مرضنا كريم هذا بعد les lives تاعو هذا. Calme calme calme. Yes. Like I told you, My Excellence, the Kasbah used to be a four. You cannot see it's divided in three levels. But what you see all this construction is extension after the independence. But usually they used to have only the terrace, which is means when the French use it as a ghetto, it's very hard for them to control the mujahid. You know what means mujahid? Yes, who sacrifice his life for our freedom. So, all the terrace, they can touch each other, which is means if anybody can jump from here, he can go through the terrace into the low Kasbah. And also the Kasbah has three levels, I repeat, because between the second and the high Kasbah, you used to have a Jewish community. Jewish community, which is used to be a synagogue, this mosque. After the independence, they turned it as a mosque. You know, for the synagogue, they don't have a tower. They put mosque, they build a tower. Used to be only synagogue for Jews. And we do have also a Christian cemetery, and we do have a Jewish cemetery. As you know, My Excellence, Algeria has 45 million people. For this 45 million, we have a few, or around 4% Christians living in Algeria. I think 4%. اسمع قولوا جماعه parapluie تحت ولا عندك. Average, I'm not sure. ما تقلقوش. اه هو دوك يجي. Maybe more, maybe ما تقلقوش خاوتنا دوك يجي كريم. Yes, obviously, why the women meet here, because they have the view, they see the city, they know the lovers is there, the brother is there, the father is there, to make, because the meeting point only for the ladies. It's not like now, people, women, they can go outside. And also, we do have a meeting point only for men. I will show you. But I'm sorry for you, My Excellence, for the weather. No. So, yeah. When it's sunny, it's very nice also. I'm not It's okay. So, can we continue? I think we should do picture for you. Huh? Oh, a group picture. All the group, yeah? Yeah, all the group, yeah. Yeah, how Huh? Is that my English is quite okay for you? Can you? Well, your English is perfect. Thank you. My pleasure. And, okay. Merci. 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 شوف اللي عنده parapluie تحت شوف. ها؟ Parapluie parapluie. خالد او تحت. ديها طويلة طويلة. Merci. My pleasure. My pleasure. You're welcome. Okay, let's continue. Be careful with the stairs. مازال. واه جماعتنا معانا c'est bon. مازال مصابرين. صابرين هنا. هاك ما هضرش معاهم. خليتهم يستخلوه. ها ولا ما هضر معاهم. خاصنا نبدا شوية. كريمو. شوف parapluie اللي عندك ولا قعدوا من هذه الجهة ولا قعدوا من هذه الجهة او كريمو. جماعتنا. اوف انا معكم ديدي كريمو. شريت كابل. وقع حسبت كاع les escaliers. والله شريت كابل. قاعد حتى الباب جديد. في خاطركم جماعتنا bien sûr باش ما تكوباش ال live. نسيت الكابل نقول لكم بيبو زازا عسلامة. اوف ça va خاوتنا راكم ملاح. شكون كاني جماعتنا؟ السلام عليكم يوسف الجزائري. Château رزقي d'un côté oui. D'un autre côté quand tu vois quelle situation que se trouve l'Algérie vive الغربة. لا لا العزيز كل واحد كيفاش راهو شايفها الغربة. كل واحد كيفاش راهو شايفها الغربة خويا العزيز. يعني الغربة بعيدة على مواليك، بعيدة على حبابك. كاين الناس الغربة هادي نقولها لك تما باش واحد ما يزيد يهضر كاع. كاين ماتوا مواليه هكذا، كاين ماتوا مواليه وما دفنوهمش هكذا، ما دفنوهمش يعني ما حضرش الجنازة، مازالهم في فرنسا. هذه كي نقول لك الغربة مرة، الغربة مرة العزيز. تخلي باباك ويماك لهنايا هكذا العزيز. على بالي الله غالب، الله غالب، على بالي ما داكش الخير لتماك، على بالي ما داكمش الخير لتماك. mais خويا العزيز كاين ناس pure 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 بزاف. حنا ماذا بينا كيما يقولوا في هاد العواشر ندعيو ان شاء الله اللي ماتوا ربي يرحمهم، واللي راهم عايشين ربي يطول في عمرهم خاوتنا. هذه هي. شكون هاد السياح اللي جاو؟ قال لك جاو السياح دوكا. L'ambassade. شكون l'ambassade تعمل؟ L'ambassade تاع الوقرة. تاع l'Afrique. تاع واش من البلاد؟ ماشي والله. اسمع ياك ماشي قاسامه. ماشي قاسامه، قاسامه واحد. يا بابا ويجينا قاسامه دوك. ما بيستناو فيه قاعد قاسامه. يا خو لو كان يجي دوك ما تقوليش قاسامه، راح نشري خير. ماشي هو. ماشي هو والله ما هو. راك sûr؟ كريمو خويا ريح. يا بابا. خلاص فيها خلاص كريمو خلاص c'est bon راح. نتصور مع خالد. Voilà جماعتنا الغربة يقتلك الوحش حتى الموت. خويا العزيز نقول لك حاجة، أنا عايشين في الجزائر حنا يا خويا العزيز. الحمد لله. هكذا هاك تقول حاجة نهرب، علاش نهرب الغربة خويا العزيز؟ علاش؟ كاين الناس اللي يحب يروح الغربة، كاين الناس اللي كتبت له في الغربة. أنا كتبت لي هنا في الجزائر في بلادي. أوه يا بابا شوف أو لحق ال matériel فوق، أو لحق ال matériel. اسمح لي شيخ. لا على كريمو. ما تصدمش، ما تصدمش. Bon جماعتنا سمحوا لنا عندنا كيما يقول لك درنا شوية publicité يعذرونا. Voilà هذيك تعذروني. الغربة وانا اللي راهم قلت لهم كاين اللي راهم في الغربة والله ياك راهم معايا في لمتنا راهم يبكوا. اخويا لازم يبكوا. كاين شوف اللي مات، شوف كاين اللي مات تما في الكورونا ما جاش فينا. الله يرحمهم. اللي باع حلوة اللي رحتوا ليه جارية. واش مخر نتايا؟ هذاك من الاخر من القصبة. هذاك من الناس واش الناس بجاية، هذوك اللي يخدموا بجاية ولا la connexion. السلام عليكم جماعتنا، beaucoup de partage باش تريح لنا la connexion باغ مع le mauvais temps. عذرونا كي تكوبا جماعتنا. Bon هذا الشيخ عليلو وحبك او عمك خو ذباح او عمك او هنا محمد الله يرحمه. عليلو le roi de tam-tam. الله الله الحاج انا تقولوا لي الحاج. يا خو وهادو عطاوهم لي مساكن، جابوهم لي وكذا دارهم، جابوا لي تصاور، جابوا لي واحد اخرين noir et blanc، جابوا لي هادي couleur. شوف سبحان الله العظيم شكون كانت مور التصويره ديالو؟ يا شكون؟ تاع بن مهيدي. الله يرحمه. الله كانت مور ديالو. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه. كان باش تشوف ها، كانت مورا هذه. C'est bon. Le 4 mars 57. هذه هذه في الجبل، هذه في الجبل في بلاد قبايل. عطاهم لي واحد قبايلي قال لي مستمر نعطيهم لك، وقيل لا ما نقول لك 62 ما نقول لك 61 هذوك الصباح. والله جماعتنا هذه في بلاد قبايل، هذه واحد قبايلي عطاهم لخونا. مجاهد. اللي تعرف هاد التصويره هذه تعرف على باباه ولا خوه ولا كاش حاجة. نعطيو له. نعطيو له. ماشي مشكل. والله هادو المجاهدين تاوعنا هادو. هادو المجاهدين تاوعنا. تاوعنا. ايه تاوعنا هادو. يا سلام. هذا في اللي داروا تاع الاول. لبسه تاع بكري. شوفوا جماعتنا هذوما اللي راهم يقولوا تما مازلنا مستعمرين. على كلمة مازلنا مستعمرين، شو الاستعمار كيفاش كانوا تاوانا جدك وجدي بابا وباباك كانوا حفيانين خو، سبتها ما كاش. ما يعرف التاريخ وما عندوش. شوف خويا العزيز كنت مستعمر. وهذا يجيب خبزته يبيع الجرنان يحمل مستعمر. هذا العشية يدخل للدار فرحان. بادي ديالي هذه صورني واحد. عليك شحال شابه. بالله هذه ديكور يا شيخ. الله الله. هذه bon احمد بن بلا le président de la République، احمد بن جعدون ancien مجاهد ZAA. هذه ما فهمتش هاي. فيك لعب بالون ولا لا؟ انا ما لعبتش. احمد بن بلا لعب بالون في وهران. لعب. ما جبت لكم التصويره تاعو. بن بلا كان في الياسما يا اخي. ما جبت لكم. ولا كان président تاع الياسما. لا لا ما جبت لكم التصويره. هو. كان هو. ايه. هدايا يكون هو برك. هادو les policiers français جاو مع واحد ال ministre توبيغا، جاو معاها يسكنوا باب الواد، زايدين باب الواد. الله الله. جاو لعندي هنايا. هذا برنار إيمي ministre de la Justice garde des Sceaux توبيغا. أنا وليدي. هذايا انت شابه هذه خو. مليحة هذه. مليحة مليحة. شيخنا هذه مليحة قال لك كريمو. هذه تاع les gestes هكذا. اقسم بالله غير فنان خو. انا ما رقدتش. اسمع قال لك كريمو. شكون؟ يا خويا كريمو قال لك ماشي مليح خويا. قال لك كريمو حكي مليح. جات الماشينه طلعت كلها مليح خو. اسمع قبل ما هذه باش تطلع وحده شابه اللي حابة البحر والفتالك بصح خليها لهم service. خليها لهم service كي تروح هكذا تيطيط. ايوا. Bon هدايا le secrétaire général de le secrétaire général de la كاش يقولوا هذيك تاع ال comité secrétaire général de la comité européenne. La communauté européenne. صح. هذا علقني وريتو livret militaire تاع خويا كان في l'Autriche. قال لي اللي جرى عندنا كاع c'est des cracks، قلت له عنده certificat d'études 1950 قبل ما نزيد انا بعام. قال لي c'est pour ça. Et puis مالوبا هادي. مالوبا هادي واعرة هادي الشيخ اللي طلع هادي. ويا بابا راح للتاريخ. هذا عرس السنة تشوف ماهوش مقلوب. مليح مقرا. مليح مليح. عمالي ريصانه هما من تحت. لا لا. في الدار زمان. اللي كان يقول لك البشكير. كي قال لك البشكير. السنة هادي مازال ما طلع الشيخ، هادي السنة تشوف راهم يشوفوا فيها. C'est bon c'est bon جماعتنا. الحاج c'est bon. لا باس c'est bon. ايوا. C'est bon. ايوا. هاولي ضربنا نحوسو. يا بابا راح لتماك شيخ. ندنيو عليك يا خو. هذا الهاشمي قروابي. ما قلناش بلي الهاشمي. ما قلناش انا الهاشمي قروابي. عليلو. عليلو هذا عبد القادر شاعو. شاعو. هيا عاودوا شوفوها يا جماعة. عاودوا شوفوها عاودوا شوفوها. يا شيخنا يا. يا شيخنا. واش يشوف مليح مليح. شوفوا قروابي عليلو عبد القادر شاعو. هيا زيدوا قولوا لي شكون هو تماك. اكتب اكتب اكتب. كاع الشيوخ تاع ولد الحاج كاع انتم. اكتب اكتب اكتب. وهي بابا شحال شابه التصويره هذه. وعرفتو. سلامة. سي سعيد وهذا. شفنا منور داري. مازال ما شافوها. يا يا زورا جاري. والله جماعة. شيخ منور، شيخ محلى صغير العمار. كذا كاع سي سعيد. الاذاعه. يا بابا يا شيخ، حبيت نحكي حاجه، نحكي حاجه. هادو كيف كيف، alors هادي نروها، هادي floue. بالي. الباهيه. هادي هذه floue نحطوها هنا. شوف خويا العزيز. شوفوا جماعتنا لهنا. هادو les quatre condamnés à mort: سعيد تواتي، بلامين، أراضي، وبوعلام رحال. بوعلام رحال يحكيو لنا واحد les condamnés à mort، قال لك مربوط وخلاوه هو الاخراني. يقطعوا في ريسان حباب وهادو الله يرحمهم ثلاثة، هو الاخراني خلاص راح traumatisé مسكين، من بعد باش زادوا جوزوه. هاي. صغير كان يشوف. صغير، درحوا له الكوارط. الحرام. زادوا له في ال cordon de رباو له اللحيه، هنا خرج في la torture من الضرب. هذا اللي غنى ليه الباجي مقنين هاي الزين. المقنين الزين، هاي لك. هاوليك جماعتنا اللي غنى ليه هادو الباجي مقنين الزين. À l'aube 57 على الفجر. هاك c'est bon خويا، هاك خو. الله يرحم الشهداء جماعتنا، الله يرحم الشهداء. هادو هما les boxeurs de la wilaya d'Alger. يديك. نرحموا على عمي قويدر عياد، هو اللي دارها مع بن سمان يوسف مع العروسي الله يرحمه. الله يرحمه عمي العروسي. وشرقي وكذا، دوك كاع ماتوا الله يرحمهم، كانوا يجيوني. وهذا عمي قويدر هدايا كان boxeur vieux اللي en 35، هو الحاج حفاي مات. حفايد. الله يرحمه. Bon اذكر ورحم بالطرش، اذكر العنابي، يا ودي كاين نسيناهم خو، نسيناهم، ان شاء الله يطيحوا في ان شاء الله راهم معنا جماعه، ان شاء الله يكونوا معنا جماعة اللي يعرفوا كانت القلعه. يعطيك الصحة. يزيدوا يعطونا معلومات، زيدوا مدونا جماعة اللي نساهم خالد ولا نساهم حبيبي ولا نسيناهم. مجيد voilà ولا مقران ولا انت. جماعتنا. هادو كاع تاع la wilaya d'Alger، les boxeurs de la wilaya d'Alger، ونص منهم سنة كاع الشهداء. الاخراني قتلوه l'OAS. تاع كاين وهران، تاع وهران. كاين من الحراشم كاع هنا. إيه، كاع هنا. ما هناش. إيه، واش راني نقول لا لك؟ ولاية d'Alger. ايه ولاية d'Alger. ايه دوك نعطيها لك وقرا تشوف. نصو كاع abandonnés. اللي مات مات واللي قاعد مسكين راه وقتو. Bon خاوتنا، هادو اللي كانوا في سركاجي، كاين اللي ماتوا، كاين اللي عندهم شيوخه، كاين اللي ماتوا متربين، كاين اللي تجازوا للمقصله، هم في la cour هنايا مربوطين ب les menottes، هام ليك. مربوطين تماك. ب les menottes. اخو. ولا جماعتنا. هم les menottes. شوف تاريخك يا جزائري، شوف تاريخك. شوف مساكن، هادو الخراني فيهم 25 سنة هذاك الوقت في سركاجي هنا في la cour. بالك شي واحد يعقل فاميلتو. هاك شي واحد يعقل نمدولو، ماشي مشكل، هذوك من بعد نجيب لهم تربوله. كاش واحد هو يوكل فيهم ماشي. كاينه ما يعطولهم خويا، هادو كانوا ب les menottes، هاوليك ادي هذيك فوق هاوليك. ب les menottes عطاوها التصويره تاع زعامه. علاش ب les menottes؟ خافوا منهم في la cour، في la cour يخافوا منهم يربطوهم، يخرج عند الباب يكابريها يا ما وصية خويا، وصية. يضربوا هذا، تسبو تشنف عليه. كريم. وي demander كارو عطية له. عطية له. يحكي لي واحد قال لي sinon يضربك. ضربك يا. راك تشوف مربوطين، يخرج من les geôles مربوط حتى يكمل la cour تاعو ويدحلوا له، يروح يرعى لداخل مسكين. ها يقعد، الله يرحمهم يا les hommes هذوما. Voilà. شوف هنايا، الله اعلم، الله اعلم، عيد ولا ما عارف، خلاوهم شوية libres باش la cour. في العيد. في العيد، قال لي باش قصرنا، صلاو صلاة العيد ويقصروا. نعم ماشي مشكل، ما جا. ماشي مشكل، نوجدوها لا نوجدوها واعطيها غير هكذا. ولا جماعة اللي تعرفوا على المجاهدين والشهداء، ترحموا عليهم في هاد ليلة رمضان، ربي يرحم اللي الله يرحمهم ويوسع عليهم. اللهم كاع من اهل الجنة خويا كريم. العزيز. ما شفتش درت دوك انا. واش درت؟ ماك تشوف الماشينه. كيف هكا شغل سينما لوبيو تاع والله كانوا يدوروا فيها، ما يخافوش ربي، ما تجي. البارح شفت فيلم عندي يا خوتي. فيلم. كنا نحكيو عليهم ولا نود. C'est bon مقرا. اوبا اوبا. هاي كيما جينا ندور. هذه هي السينما اولمبيا، كانوا يجيبوا لنا les films. دخلت سينما اولمبيا. لو باري. C'est bon، كاين جماعة ما يشوفوا. الله يبارك جماعتنا، شوف تاريخك يا جزائري، شوف تاريخك، افتخر انك انت جزائري. شوف بكري كيفاش كانوا جماعة ذاك البانيار. وزيه، ها يربطوهم، يخافوا منا، يخافوا من les Algériens، شوف. وراهم داخل الحبس هكذا. وداخل الحبس هكذا وبلي menottes. داخل الحبس وخلاو خافوه منه. ها مليح، كانت هنا يبانوا مليح. شوف. هنا يبانوا مليح، هذه ما عطيتها لك. وري لهم هذاك الشيخ، وري هاي لهم. لك مقرن. او يا ربي يا. ومن ذاك تسمع gardien يديروا له لابسه، يدخلوها له في رقبته، allez نحي له السروال وبونطالون، صحوا لنا ها بونطالون، بعد يدخلوهم كاع les gens les oubliettes مساكن. شفت. ال gardien تنحي له انت حوايجهم وتخليه غير بالسروال بصح تاع الداخل. كاش اللعب خو، هذا هو ميات ميات وما يرقدوش ها حتى يسمعوا الاذان الثاني، خش يقول لكم يخطفوهم مع الفجر. Donc ما يرقدش، يقعد يعس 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 حتى يطلع يزيد الصوب، يعرف بلي ما يدو حتى واحد غدوه من ذاك ان شاء الله، ويخبطوا لهم في البيبان ويا ما كاش منها باش ينوضوهم، ما يخلوهمش يرقدوا، يخبطوا لهم دوك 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 في البيبان ثم ويغلقوا les guichets، يقول خلاص ما يدوكش واحد وما داو حتى واحد، donc يخلوهم قاعدين مساكن هكذا. يا حليل. عايشين suspense كاش يقولوا. Suspense. Bon، هاي لك واحدة اخرى، هادو ماشي مربوطين. ماشي. كيف كيف. كيف كيف. هاي شبالو. هادو كيف كيف. كيف كيف السناسل، كيف كيف. هادو كيف كيف. كيف كيف خو. كيف كيف السناسل. هادي كيف. هذه تاع الجبل، لا هذه في الجبل في ال maquis، سمعت واحد طاح، لا لا. ما شوف ولا جات l'ambulance معكم. بعيد الشر، هذه في الجبل، واحد شاد panier. اه هنا. اللي يعرفك شي واحد فاميلته ولا عمو، خالو، خوه. وكان واحد من الله مخبي رافد معاه بومبا تاع الاخرى roquette. Roquette. جماعة اذكروا وترحم، الله يرحم الشهداء، جماعتنا عمروها لنا، بالله يرحم الشهداء. الله يرحمهم. الناس تهضر باش تهضر، الشهداء، شوفوا جماعتنا ها الله يرحمهم. هذه ما وريناهاش هذه. والله يا شيخ. هذه لا لا. هذه لا لا. اوب اوب اوب، تعوجت بعد. استنى استنى، وريها لهم هكذايا، من بعد هاي يا روح هاي تسقمت. تسقمت يا. دورها الريح. ما كان فيها cadrage. خاف منها. تنولي نحبهم انا نسهيهم. او مازال دوك نزيدو نقصرو قصرا، دوك نشوفوا المجاهدين الشهداء، دوك تبدا القصره تاع. كاين كاين. اه Oui. يقول لك مليون ونص، كاين كثر خو. اكثر من مليون ونص. كاين اللي ما ديكلاراوهمش، خافوا فرنسا تغرب منا كلش. علاش ما حبش déclarer؟ فرنسا ما حبش تهضر الحقيقه، على بالها واش اكثر من مليون ونص. يخافوا منا، واش بيك، يخافوا منا، يخافوا منا خو. خذ راحتك. خافوا منا في بلادنا ويزيدوا. بيك. يا الله يا بوجي في الدعوات. C'est bon. جماعة راكم تشوفوا ياك؟ C'est bon يا. قل واحد مرة. اذكر وترحم، اذكر وترحم. هادو تصور exclusif. Réel réel. Réel هادو تشوفوا فيهم جماعة. Réel، وما راهم حيين يشاهدوا عليهم تصاور الناس هادو. والله راه هادو تصور تاع سبحان الله. الله الله. وهادو ما هادو الله اعلم، الله اعلم، قال كي تلقوهم في 62. لا ما تلقوهمش هادو، مازال الحيط، راك تشوف الحيط. لا لا، خرجوا تصوروا عند جبل الورباع. صح خلاص. قبل ما يتفرقوا لديورهم تصوروا مساكن، يقول لك شي واحد هذه واعرة، هذايا راح يجبد كارو. مربوط يا مربوط، شوف. هادو مربوطين. مربوطين. ما هو هذا مربوط مليح هذا. هذا راح الجميلة تسنى ما حبش ياكل. جميلة. هذا مربوط صح. يدير هكذا شحال يجبد كارو ولا. اخويا العزيز. Bon هاك خويا العزيز. انا حاجة اللي غاتني والله العظيم بصراحة مع جماعتي، واني نهضر بزاف، اللي قلت الناس هادو هما الناس اللي راهي تهضر على القصبة. شغل قالوا لهم على القصبة، قالوا لهم، كتبوا لهم، بصح عطاو لهم des fausses، كيما يقول لك des fausses informations. قولوا لهم. راهم يكذبوا، كاين كثرة راهم يكذبوا بزاف بزاف، راهم يديروا في ال buzz، راهم في التلفزيون، راهم ما على باليش واش راهم تاع يهضروا. التلفزيون يا هذوك هما اللي راني نهضر خويا، لا. اخو، تاع التلفزيون ما يعرفوش القصبه، ما يهضروش عليها يا. خويا، تحب تهضر على القصبه، روح على القصبه. ما يعرفوش عليها تاع واه. الكيراتين وكذا. أنا زيد. ها. تهضر على القصبه، روح لهنا. تاع الكيراتين ما يعرفوش القصبة يا اخو. وريناهم هذو شيخ. وريناهم، بصح نعاودوا شوفوا جماعتنا هذه. هذا طالب عبد الرحمن وهذا خوه محمد، هذا كبير على هذا. هذا انا حكيت لكم كسرت. هذا كاين واحد المروكي هنا تحت يكتب، وكي تجي كاش مرة تقول له يا راجلي اكتب له باش ما يشربش او يضربني ما يخدمش، واش يقول لها؟ يقول لها اعطيني اسمه وين تسكني. وما هي مسكينه تبدلو نية. شكون. كانت نية. في حومة غريبة ولا في ريفيسا نعطي لهم مثال هكذايا، يماركي. وقت النية. يماركي العشية، يا يجي وهي يروح la SAS، هو يديكلاري كاع دوك اللي عطاو لهم اسماء. إيه، وانتم. بيا. بيا في الليل 12 وحده يصدموا. donc الا صابوهم داوه، وإلا ما صابوهش خلاص، c'est un rebelle اللي فيك. donc امروا هدايا باش يحبطوا وقتلوا. خو هذاك. هذا محمد، الله الله يرحمه. يرحمه. الله يرحمه. واش يقولوا لك هادو خويا؟ هادو ولاد خالتي شقا. الله يرحمهم المساعدين. وهذا كان يخدم في service comptabilité تاع la police. ها كيفاش. ربي يرحمه. خاطيه مع الشعب، قال لهم انا كاع كنت محقور ومقهور، ما دار بيا ما نربحش نلعب مع الشعب ديالي. هذا ما كان. نقول في ال bureau. voilà، في ال bureau. bureau. ما هكذا ما والو. اسنى تشوف هايليك حطهم وحدهم هادو. هذا اللي قلت لك كانت حاشاك هنا بواله، هنا الحانوت ديالنا. شوفوا جماعتنا، يعني كيقولوا حاشاكم كانت toilette publique. toilette بكري. publique، voilà. القصبة كانت معمره ب les toilettes. bien sûr، باش نخش ما تمرضش خو. دوك ما كاش الناس تمرض، يقول لك عنده. pourtant كان شحال عندها وكانت في القصبه. شوف. تسمى كانت حضارة في القصبه. حضاره. وجايين في ال coin. إيه، شفتهم اللي راهم بنين لتحت. شفتهم. وراهم لي، وراهم. جايين في ال coin، جايين. وراهم لي عمر عبد الله. والله وتجيب المخيه وراهم القوار. وراهم لي. تجيب المخيه، ما يعرف بلي كانت تواليت تما. ياك هبطنا انا وعمر تماك. هذه شهيده. الله يرحمها. واحد قال لي بايا حسين، الاخر قال لي بايا واسمه حيدور. هذه خالته اسمه. قصباوية. خالت حاج عدنان. عندنا. خالته. خالته. الله يرحمه. عاود وريها اخويا العزيز، يا حسرة، عندنا نساء. حنا وعلاش نقولوا حنايا نسانا يموتوا رجال، نسانا يموتوا رجال، باش نقولوا الجزائريات كذا، هاهم لك نسانا تاع الصح. هاي ولات. لا، شوية ريحه طبخ. c'est bon. voilà، هذه شيخنا هذه، انا présenter هذه ماشي هو يوريها لكم انا. كيفاه؟ كيفاه كبيرة هذا و déjà هذا. هذه في l'atelier ديالو جماعتنا، ان شاء الله bien sûr من بعد شوية نهبطوا l'atelier نشوفوا الخدمة اللي راه يخدمها قاعدين. هيا. سمحوا لنا. اسمع خويا، اسمع، على بالي هذا وين نط. لا يا خويا. او كريمو كيف كيف. بعتها لي الشيخ. ما بعتها لي ما ولا. ما هو بعتها لي، انت اللي بعتها لنا من قبل. نعم. قبيلة خبطنا بوالو. كريمو خويا. عبد القادر ماجان زايد في دار بوزوران. ماجان. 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 ماشي ماجان. نسلموا على خوه في الاخر حبيبي في دائما نسى اسمه، انا زكي محمد، خوه الاخر سيد علي ولا اسمه توفى الله يرحمه. هذا disparu، وحكى لي واحد دوك ما عارف صح ولا فستي ولا ماني عارف، قال كي بالي هربوا ضربتهم المينا ودفنوهم تم في بورغازيل، في واسمها. بورغازيل. بورغازيل في الغواط. الغواط، الناس الغواط. بورتغازيل. بورغازيل هذا. إيه، هذا بورغازيل. هضرنا عليه. هذا هضرنا عليه البارح، هذاك هضرنا هذا عليه. هذا هضرنا عليه. هضرنا بوزير. عليه، هضرنا عليه البارح. هذه ما هضرناش عليها. هضرنا عليها الطفلة العسكري. هذه بنيتها هنا تحت هذه. والله تعاودوا تشوفوها. حلوه. تعاودوا هذه تشوفوها. رابط، هذه رابط. تعاودوا تشوفوها يا جماعه. وين جاي الحومه شيخ؟ هذه هنا تحت في العين. العين تحتانيه، واسمها الحومه؟ عين مزوقه. عين مزوقه. rue de la Casbah. مزوقة. la rue سيدي ادريس حميد وجدوك. voilà، شوفوا العين مزوقه كيفاش هاي يحكوا تاع الدار عليها طاحت. المجاهدين. وبقات الدار وين رانا دوك حنا في السطح. اي طاحت صح، إيه، لا منها. هذه هاي تحت. ايه منها. هاك خو. هذه équipe تاع بالون ولا مانيش عارف. هذه وريناها. وريناها من قبل. إيه، هنا. ولد هذاك هنا. ورينا noir et blanc. يغني عليه الباجي مقلي الزين. هذا شيخ بابا. وهذا وهذا هنايا. هيا شوف جماعة. انا. هذا اللي غنى عليه مقلي يا الزين. جماعة هذا. ليك خالد يا دقداقي كيفاش كان كي كان شيخ. شكون كي كان صغير ومع شيخ بابا ربي يرحمه. ومع نجمة هيا. هيا صافا. هذا الشيخ بابا او شيخ مجاهد. بابا ربي يرحمه مجاهد. خرج. هذا كنا نلعبوا بالون هنا في Petit Pont عشان تكون تما انا كذا. يخرج كان مسكين يمشي تحت ال bâtiment les balcons هكذايا، وحنا قلنا يا كيلو يا كيلو عملنا. هو خرج بردوسو مقطع البيري وصباطو مقطع، خرج من الحبس. ومن بعد كي لحقني قلت له ما يحبسوا بابا بابا. ومن بعد شغل ما فري. ايه ما عرفتوش. ويقول لي بديت ندار معاه، يقول لي لا لا وليدي خليهم خليهم صحابك. ها هذا هذه كي خرج من الحبس. هذيك ضرب 3 سنين وعامين يطبع حتى 60. هذه وريناها. يرحمه يا الله يرحمه السعدي. هذه عبد الرحمن طالب. هاوليك بالعلم. طالب عبد الرحمن. في شريعة وين حكموه؟ هادو علاش وريتهم لهم؟ خاطش انا ما كنتش راح نوريهم وعباد صورهم وراحوا رماهم، ما نعرفش نديرهم انا في الاخر. اي ما انا دوك نكملوا نوروهم. راك تهضر على الصح، تهضر على وليد خالتك. يعطيك الصحة. بصح انا دوك انت كريمو تدخل هاد التصويره ما تبارطاجيهاش. ولا نعرف ما نبارطاجيهاش. comme بصح كاين عباد، سمحوا لي جماعتنا، كاين عباد انا نحكيها اخويا العزيز، كاين اشباه ولاد القصبة، باش نقولها لكم، اشباه ولاد القصبة اللي راهم يهضروا على القصبة، en principe يروح يخدم حومته، يروح ينقي حومته، يروح للتلفزيون يبهدل في القصبة. القصبة هكذا ودار هكذا ودار. كونك راجل وروح هضر، حبيت تهضر على القصبة روح هضرها في القصبة، ما تهضرهاش في التلفزيون. ولا تعرفها. على القصبة. نقول لك كلمة، يتوضا ويجي مش يهضر على القصبة. اما لا لحقاتك يا حبيبنا. اتوضا وروح. صحتك قبل الفطور. Bon هذا خو طالب عبد الرحمن وخو محمد طالب، هذا هو الصغير، هذا كان في الحبس قالها، il est né en 40 شريف. سكما لهم تشوف شي هذا. ومعه بابا ومعه خويا واحد 44 ومعه وليد عم سعيد تواتي ربح، وانايا راني مقعد على les genoux. والله جماعة. وهذا بوعلام وليد خالنا، وليد خال اسمه طالب وشريف ووليد خالهم، يقولوا بوعلام بلاطو. بوعلام يبيع الحوت في باب الواد في ال marché، يقولوا بوعلام بلاطو كرميش. Voilà هذا بوعلام مات الله يرحمه. هذا وليد خالهم، هذا واش عندهم. والكبير كاع حمد، بس première guerre mondiale ما عندوش دراري، ما ضناش. عمي احمد الله يرحمه شكون بوكريزي. باش نوري لهم بلي حنا الفاميليا تاريخ كاين تاريخ نعرفوهم، ماشي حنا اللي نهضروا هما. Voilà بوعلام بلاطو الله يرحمه. حنا نورو التصاور هما اللي يهضروا. هاك خويا هادي دارها معاهم. هادي العسكر في حانوتنا اللي بوشيتهم انا البيبان. Voilà هادي في la grève de 8 jours. Les habitants de la Casbah, il faut pas faire la grève. La grève, parce que la grève, il n'est pas bien. Hein? Il faut pas suivre le FLN. Le كدا ويهضر هضرت بال parleur. انت شيخ هكذا، سمعت هكذا شيخ. سمعت انا كنت نتبع فيهم وضحوا كاع فارغة وحنا ما على واش كاين، واني les enfants يمدلنا الحلوة وانا ما على باليش. حبطوا منا، انا من سيدي باش نتبع فيهم، حبطوا منايا والدار يحوسوا عليا. باقي بيجي واحد ما خرج، واحد ما خرج. حنا علاش خرجنا ما نعرفوش، الصغار. Sinon ما نخرج. هذه شيخ. هادي هنا باب جده وفي الليل هادو توال منهم اللي ديكلاراهم طالب. يا طالب. هايدا يا طالب يا طالب. وبعد تنخدم. نخدم ولا نخدم؟ عطاوها شغل يا طالب. دار رعش هكذا. محمد يا اخو الصباح. جماعتنا والله كي تشوفوا هكذا تصاور والله بالك الناس يقول لك هذا خويا 44 نهار وانا صغير راني انا لا وانا شاهد. هذا كان صغير شاهد. شوف شحال شابه. شوف كان صغير يا شاهد. هذا هنايا صح. خالد خالد. حبيتو تشوفوا خالد الاركان هكذا منو مليح. صغير. بسروال قصير. اي هذا هو خالد صغير فيهم كاع. نحكي لكم affaire هذه، نهار جا دحمان الحراشي من المنفى. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه. اسمع هذه يا كمال يا وليدو، انايا عاوتاني لابس سروال قصير، قلت له ما تعرفوا هذا، احنا ما عرفناش دحمان الحراشي، خلانا صغار كي راح، الله يرحمه. الله يرحمه. جا غنى يا كاسي علاش راك زايدني في الدمار، انت هو سبب قدري وسبب ضري وكذا، دوك وليدو يعرفوا القصيدة هذه، هذيك قصيدة شابه يا اخو. من بعد قلت له يا بعد تعرفوا، قال لي نعرفوا بسروال قصير، alors انا قال لي لابس سروال قصير، ما يعرفوا قدي. وها بابا بقارو، هذه وريناها البارح، هذه في la rue d'Isly les années 30. يا حسرة. هاي. يا شيخ بصح حبيت نسقسيك. oui خو. القاعة شتا كياش كانت؟ كانوا الحجر. كانوا carrières. وراهم هذوك الحجر شيخ. بناو بهم. هذه رموها. وراهم هذوك الحجر يا شيخ. هذه كانت تراموي في الطريق. شوفوا باش نقول لكم حاجة، جماعتنا هذوما اللي راهم يقولوا بالك ناس جات تراموي، وقتاش كان تراموي؟ اسمع تراموي يا كان في الجزائر. كان يدير حتى البيت. تراموي. تاع المينيستر ويسو. احكي لي شوية. ودوك نحكي لك عليه، دوك اصلا كملوا تصاور نحكي لك ترامواي. حنا ترامواي. ترامواي. كاين شيخ. هذا في الطريق. دك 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 تحكمك les vibrations. حنا لنا كي وتما انا قالوا لي تماك اللي تعلقوا. هذا الشيخ لا لا طلع فيه normal، ماشي كيما هذا. بوردوسو تاع l'armée ولا تريدي زينة. هذوما les cachemires تاع بكري، تاع الرجال هذوما. يا حسرة. vrai cachemire. يا حسرة. تاع الرجال. تاع الرجال ايه. هذه بحوايج تاع خدمة. هاتشو يخدم نجار menuisier فنان. الله. رايح يمشي في rue d'Isly في la place امير عبد القادر. او بالوادر ورايح. الله الله. هاوليك. يا شيخنا. هادو وريناهم. هذا خويا الشهيد اللي وريته لكم دوك. ربي يرحمه. كيما تاعنا. ربي يرحمه. هايلك. ربي يرحمه. محيود حمد. fusillé. جيت حميطوش. جيت حميطوش لونت كارو. هاي. مات le 12 6 1959. Date de naissance le 14 4 37. صغير يا اخو. 24 ما غلطوش. 22 هذاك يا عمر. 59 شكون 37. هذا خويا. الله يرحمه. هذا هو الشاهد. 22 شحال في عمره؟ 22 سنة. 22. مات في عمره 22 سنة شهيد. وهذا الشيخ كي خرج من الحبس. هادي نهضر على les jeunes تاعنا، شوف بكري les jeunes كيفاش كانوا يبكوا على بلادهم ويموتوا على بلادهم. هادي واش حبيت نقول لكم، هذا c'est un message ليكم جماعتنا اللي في عمركم 20 22. وما كان والو بكري. الله يهديكم ان شاء الله. وما كان والو بكري. مش كيما درك. بكري ما كان والو بكري. ورينا لهم كانوا مشحفين. ايه ما كان والو بكري وكان يدافع على بلادو، دوكا كاين ويسب بلادو ويهرب. يطلع bâtiment quatre étages ويسب ربي، استغفر الله يا ربي. الله يا ربي. هذا الشيخ بابا وعمي، هذا عمي disparu، داوا منا من l'atelier. وش ضحكني هذا disparu هذا. هم سمينا عليه من جهة بودوا. وحنا على بالو وين راهم. لا اليوم. ما نعرفوا حتى اخر. ما ولادو دوك شغل بح. وهذا صاحب عمي الله يرحمه. هذا بوزرين. هذا بالي صاحب عمي الله يرحمه. هذا كان بواطولات هنا كلش هنا. يا حسرة. وكان معاهم حميد الحلواجي. واش معنى هذا؟ داو هذا داو 57. 57. 57 8 جونفي 57 رفدوهم كاع. ما مع عمك. الله يرحمه. انا عمي جوزوه ديالك. قتلوه ديالك. هادي با عبد الرحمن الله يرحمه، تيمو العزيز عليا. هو عزيز علينا جماعتنا. نحب التصاور بزاف ديالو. باش نقول لكم جماعتنا ولا شفتوا فيلم تاع bataille d'Alger اللي يخدم البومبات، هذا يخدم البومبات، طالب عبد الرحمن هو اللي يخدم البومبات. هايلك وليد خالتي زايد هنا في l'impasse سراجة. ونزيد بالك شيخ باش نصحح واحد العبسه نصححها باللي بوزرين حديدوش هو اللي présenta للجبهه. بوزرين حديدوش واحد ما يكذب عليكم. voilà ومن بعد دخل فيها عبد الرزاق بالحفاف ان شاء الله ربي يشفيه، خاطر صاحب عمك وقرا غير تما ريزالير وكذا. وفيها ساس سعدي، فيها واسمو احمد الغواطي. احمد الغواطي هو اللي جاب عليه la pointe كانا باش دخلوا لعند واسمو سعدي. Bon برك جماعتنا من قبيلة قال لي واحد عليه la pointe. شحال جا في عمرو عليه la pointe؟ جا صغير وجا 41 مليانة. شحال كان في عمرو تما كي مات واحد 28 هكذاك كي مات. شيخ المعلومة 27 كي مات وكي جا 41 واحد 12 سنة ولا. شيخ، هي المعلومه، واش نقول لك، انا سماوه علي la pointe. Bon، باش نزيدو نعاودو ونعاودو ونعاودو. La pointe تاع مليانة la placette. كاين. اللي هضر عليها. Place des blagueurs، هضر عليها واحد مليانه. وهضر عليها. كاولي اللي سماها هذيك، سماوها علي la pointe تما. La pointe. كوكو سماها علي la pointe. Voilà، parce que هذيك واسمها la pointe من بكري، la ماشي la pointe بيسكا جماعه، la pointe تاع مليانه. ماشي la pointe بيسكا. والناس مليانة كانت، باش نقول لكم، فيها العلماء، فيها الشهداء، فيها الله يبارك، الله يبارك، فيها القصور، الله يبارك عليهم. صباح صباح كنت نسمع على مليانة القصور. يا حسرة يا صباح حسرة. برك كنت نسمع لها، غير صباح برك. ان شاء الله نكونوا في مليانه، ان شاء الله نجوا المليانة ونوروا انا القصور. ما يجيوني. عرضونا ناس مليانة نجوا. وعلاه الغواط ما فيهاش؟ فيها اضرار. فيها. خوك يحبس في الغواط. يا ودي كاين. فيها الشيوخ، فيها العلماء، فيها يا حسرة بو. يا حسرة يا العزيز. والله حاقرها. ابتدائي à partir de 57 بدا من هذه تاع خويا. كتبها لي واحد، هذه صاحبه هو كتبها لي، قال دوك نعطيك الطالع تاع هذا، كتبها لي وخبيتها. معليش معليش. هاي قال لي خالد بالك ما بسينيها بك ما ولات ماشي ما جات. هاوليك مصطفى الدنداني، عمي مصطفى، انا بزاف ما سقيت لك، اسمح لي، condamné à mort. عمي مصطفى الدنداني هدايا كان بوليس عند فرنسا. لا لا، مانيش عارف. كيف صور؟ الله ما على بالي اخا. واسمو؟ هو زايد هنايا دنداني. لا، زايد في سوق الجمعه. واش تقول له؟ نقول له عمي مصطفى، ان شاء الله تصوم بخير وعلى خير، ان شاء الله مازالك في الحياه. ان شاء الله. عندي بزاف ما سقيتلوش، ما نحبش نعييه، انسان كبير. زايد le 1 جونفي 1930. قديم معايا. Le 1 جونفي بدينا به l'année 30، le 1 جونفي 1930. كتبها لي هذيك من هاي. تقريبا الله يرحم الشوارع. الله يرحم الشوارع. هو كبير على خويا على كل حال، وهدايا كان طلع حتى وقيل brigadier officier. وهدايا صاحب ياسف السعدي وصاحب كاع la zone autonome، كان يجيب لهم الخبر واش رايحة دير فرنسا للقصبه، ميكتا تصدم، ميكتا ما تصدمش، ميكتا كاع les renseignements هو يجيبهم لهم. ونهار فاقوا له راح condamné à mort، باتو سلكه تجي عمرو طويلة برك اللي ما داش. وهذه الله ماني شافي شكون، واقيلا كريم بالقاسم مراد كيف ما يعرف. كريم بالقاسم موجود، ما تعرف. هذه كي حبطوا 62، حبطوا باش يسقموا الجزائر وما كتبش ربي، معليش. الله يرحم الشهداء. ما عندنا ما. وتحية الجزائر. تحية الجزائر bien sûr. شوف تما يا بابا، سنا تشوف هنا واش كاين. هذه دار ساخنة، دار خراني. جبدوا ولاد العاصمة. السنة ولاد العاصمة. الحد ونص ولاد العاصمة زال غدوة. لا لا لا، راح الحال نحبسوا. يا كريم كملنا يا خويا، يرحم والديك، خلينا مول نردوه. خلاص خلاص نحبس. ما تحبش، كيفاش تحبس هذا؟ كيفاش تحبس هذا؟ الله شوف مطلوع مخبية مطلوع وقيلا مور الميزان. وهايلك هايلك هاي بالله هي منا. جيبها. واش كيفاش دايرة؟ جيبها ولا فاصل. وهدايا واسمو local عمي ابراهيم، هذا راح لي اسمه. اسنا ربعنا local، ربعنا وليدو روفلان او باباك. او بيك يا او بيك يا خو. او بيك وبعاصمة ابي بالعربية، ابي بالعربية. Local تا Local. ولا تريفالون كان باب الواد، وهذا عنده خوه في السعادة. كاين كاين السعادة. وهذا عنده خوه قتلوه l'OAS. هذا ايه في ال marché تاع باب الواد قتلوه لتم خوه، الله يرحمه ويرحم. قال لك احمد الغواطي هو احمد الروكا. احمد احمد الروكا. هاك شوف نريبونديو شوية les commentaires خويا العزيز. Voilà جماعتنا، نجي عطا فيها سلامه. قال لك واسمو احمد الغواطي هو احمد الروكا قال لك. معلومة وعطانا معلومه. Bien sûr، رانا شوف رانا ما عنده معلومة كيرمي عندنا يورينا كاينين. اللي يعرف فاميلتو جبدوا له تصويره. شكون هذا؟ مقلوبة. رباح. دوره هذه. رباح وكاين اسمه تصويره اللي راهي مقلوبة mais la carte مليحة. Carte d'identité. Voilà جماعتنا. Carte d'identité تاع بكري. ندبر راك تعرف. شوفوا جماعتنا، carte d'identité تاع بكري واسمها gouvernement général de l'Algérie. Service délégué de la justice, service pénitentiaire. Pénitentiaire. Carte d'identité. وشوفوا جماعتنا. وهادوما اللي الله كانوا الله. يخرجوا الخبارات تاع قال خالد المحكوم par exemple، بالك راح يجوزوا هاد السمانه، خليها عندك فوق. قال لك تحيه تحية لعائلة لوكال تاع فريفالون. فريفالون تاعنا. معاك. وكان عندهم واحد الفلوس ما بهاد المناسبة نسلم على كمال او بصحوله local. وخوه نسيت اسمه، يا ربي صغير عليه، باباهم شاهد. لعبوا. ان شاء الله. هاي مقرن. الله يكون يسمع فينا. ان شاء الله. هي. وخدمنا انا وياه في trésor، هيا الكمالي. لو كان وقف كيما انت. اصلا هذه نجيبها هكذا باش يشوفوا مليح مليح. ريح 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 مقرن، يا غير parapluie يا اخي. صح العزيز. تصور برك. Voilà جماعتنا اللي يعرف بابا، يعرف بابا، اللي عمو، يعرف خالو. عمو، هم تصور عند خالد. Voilà جماعتنا باش تشوفوها trésor، il faut bien scanner, partager pour garder le patrimoine. Voilà جماعتنا نوريكم تصويره تصويره. Voilà. نقعدوا حتى الصباح. دور تشوف شيخنا، روح لا شوف rapide هكذا. هيا اللي شفى على التصويره يجيبه. شكون هذا شيخ؟ مانيش نشوف. صور برك، صور برك يا. تصور كاع تاعنا ولاد الحومه. Voilà جماعه، ولاد الحومه. الحومه هنايا. الحومه شبيك. جماعتنا اللي يعرف تصويرته في الغربة هايلك. وهم سرقوا لي واحد. قال لك ولا تعرف جفال عزيوز؟ نسمع بها جفال عزيوز، وين باب جديد. اه، عزيوز جفال. اه، كان يريح مع عزيوز، وزوران عزيوز. خويا الله يجزيك، دور جهة الجامع باش نشوف هنا الدار. قلت بوزوران مع فيها واش من الجامع خو؟ خاصنا نوري له جامع، هذا راه في الغربة، خاصنا نوري له جامع. قال لي الدار اللي يسكت فيها. خداش، عزيوز خداش، الله يرحمه. هذا هو الجامع خو. هذا بالك. كان يدور معاهم. شوا. Voilà انا وريت لك، تصب شتا خويا العزيز، mais انا وريت كي لك. يكون الحال bien ونروح. روح راح تصور. Voilà جماعتنا، قال لك لوكال قويدر condamné à mort. كاين. Voilà جماعه. كاين. رزقي باباس. كاين. قال لك كان عنده كلب عنده سنه تاع ذهب. قال لك قتلوه المجاهدين. بصح للكلب ولا لا، كاين واحد عنده الكلب داير له سنة ذهب. قال لك حكي لي على رزقي، حكي لي على رزقي باباس باباس. رزقي، لا رزقي باباس تاعنا، شبيه. قال لك كان عنده كلب. عنده. عنده سنة تاع ذهب. عنده سنة. قتلوه المجاهدين، قال لك قتلوا له الكلب، قتلوا له الكلب واقع. كانوا les messalistes ما تفهموش، ضربوا بيناتهم، ماشي مبيع ولا كذا، non non. وليدو كان يطلع المجاهدين بلاد قبائل ويحبط نور الدين، الحاج نور الدين الله يرحمه، لا لا لا. قال لك la famille موسي، كاين la famille موسي. كاين موسي، عمي رزقي كان. احمد الروكا. كاين. اصفون. مولود طباخ. مولود طباخ، انا حكيت لك وين. Voilà. هنايا. يا خويا خالد، احكي لنا على رابح deuxième. اللي ربح deuxième، وليدها صحيح خو، يعني ربح deuxième ما كانش يحب الحقرة وانسان طوري، وكان مع بابا في الحبس، وكان معهم زايباك، كان معهم شولي، كان معاهم معوش طبيب، كان معاهم سنة هذول اللي شافي عليهم. كنت نروح نشوف بابا ونسيبهم يخرجوا par noir، كان السلك منه والعسكر يمشوا لداخل يوصلوا la navette، وانا في باطيني دورو، العسكري اللي عطاني 100 فرنك قال لي pas ton père il a pas d'argent. الله الله. الله هكذا. شيخ معنا واحد. باطينا دورو. شيخنا. ما عنديش. شيخنا باش parce que جماعتنا مدوا لي واحد الاسماوات، عبد القادر سيكي. Oui. ربي يرحمه. الله يرحمه، قادر سيكي و la famille سيكي. قال لك سقسيه على يحيى لومبو. يحيى لومبو كان يخدم في السينما. كان يخدم في السينما، وكاين واسمو واحد كان يخدم في السبيطار. حسب عمي سليمان هذاك. كانوا صحاب، الله يرحمهم في زوج. وهذا بومبو كان يخدم في مونسيني، يقطع تيكيات ومطورتوري. وكي يعرفك ما عندكش دراهم يشمك، يحوسك ما عندكش دراهم يطبعك، تدخل السينما تشوف الفيلم. رشيد بن كريد. ماشي عندك تطلع يضربك، صاوي يحوس الصح اذا ما عندكش دراهم. قال لك رشيد بن كريد تاع سيدي رمضان. كاينه رشيد تاعنا او مات الله يرحمه، ولادهم معايا هنايا. واش قال لي واحد؟ عيالو كي اختي تحبني كي وليدها. Carte d'identité de قال لي carte d'identité de دباح بوعلام، surveillant de prison سركاجي et ancien condamné à mort، le père du joueur رشيد دباح تاع رشيد الياسما. دباح تاع الياسما. شوف بلي راهم جماعة معنا. وبابا رشيد عمي بوعلام نسيتو، كان مسؤول ويمانوفري، هذاك ما عنده ni d'équipes ni والو، يمشي بالبراوات. شوف واش قال لك يا شيخ، قال لك يا خونا قل لحبيبنا اذا كاش ما يعرف جماعة مرويشو. ما نكذبش عليك، توم نعرف ما نسميهمش، انا نعرف اللي يغني رضا الجيلاني الله يرحمه. وكاش مساغر والله ما نسميهم، mais نعرفهم. كيما دوك ماجد كانوا يجوا من صالون بمساغر صحابو، كان مساكن متوفى، كان يوم مرض، كان كذا، تسلموا عليهم. وهاو قاعد يجي مسكين يجي كاش كوسي منا دوك تشوف صالون منا تشوف. صالون. شيخنا قال لك محمد البجاوي de la zone autonome. حاج اسماعيل قال لك vous avez raison pour رزقي او باباس. او باباس oui. مع رابح بطاطا. كاينه. شكون كانيت؟ حاج اسماعيل قال لك merci comment on appelle avant. قال لك ساحة الشهداء واش كانوا يسموها بكري؟ كانوا يسموها place du gouvernement. هكذا جماعة، place du le gouvernement. Voilà. ودوك حنا سمينا سطيحة الشهداء، انا ما نقولش ساحة الشهداء، سطيحة تاع الشهداء. سطيحة تاع الشهداء. تيراس هذيك شوف. هذيك كاين تيراس، هايداك تيراس. والعود كان مقابلنا لهنا ديك دومان اللي دار مع عبد القادر. كان دايرين. كان دايرين. جماعة راكم تبارطاجي ولا ما كان والو؟ Partagez التاريخ يا l'équipe nationale. داوا 62 جابوا واحد la grue ما رفداتوش، طاح لهم ثقيل عليها. بالبروس هو. بالبروس داوا فرنسا. شيخ معاك la famille مزرار. مزرار oui. سعيد قال لك امين سعيد fatigué والشيخ بابا حدوش تاع جامع سافير. سافير oui. La famille حدوش. كانوا يسكنوا مع بوقراره. بوقراره او صاحبي بي مات بدار الدين الله يرحمه، مازال خوه موح، مازال خوه طبيب، نسيت اسمه الطبيب هذا. La famille زواوي. زواوي oui. زواوي موزاوي. Voilà. قال لك عبد القادر سيكي c'est mon voisin حاج اسماعيل. وين يسكن عائلة موسي في القصبة؟ عائلة موسي الله يعلم كانوا بكري بكري وقال بير جباح، ومن بعد حبطوا les bâtiments تاع رونفالي تاع ال virage. الله الله. حطوا تم. شوف كمال والخي نسيتهم الله يبارك، وما عنده دراري الله يبارك، وخدم gardien عمي رزقي، وخدم الطوره، كان فدائي. شوف اخويا مدخلوا لك جماعة الانجليز اللي عطيتها لك surprise، جاتك surprise. قال لي سقسيه على بوعلام ضاف ضاف تاع دار الغولة، هذاك عمي من بريطانيا. السلام عليكم. انت راه داف داف ماشي داف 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 داف. علي داف. قال لك راك مع خالي رشيد بركاني. خالك هذا هو اسمه كريم. كريم يا اخويا السي كريم ان شاء الله. فاميليا هذا فاميليا. ان شاء الله نكون ديالي. ان شاء الله في الانجليز. صح. سعيد بوكابوس قال لك عنده محل بوسري. Oui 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 صح. قال لك احكي لنا على ياسف سعدي وكتي عمر الله يرحمهم، وحكينا عليهم جماعتنا. خالو هذيك خالو ما انا خالي، خوالي للزوج انا. الله يرحمهم خوالي للزوج. كتي عمر خالي ومن عندي وياسف خالي. وياسف سعدي كان يحب شيخ بابا ويحب خالي يا خوالي. ياسف خوالي يا خو، خوالي بوزرينا يا خو. وين بالي؟ قال لك عمي خالد c'est un homme خو، تحب ولا تكره. Le chef c'est le CRIA تاع la zone autonome. انا شوف حنايا واش نقول لك، فينا وعلينا. كاين عباد ما نهضرش معاك، بصح نعرفك باللي داركاس راجل، وحق ربي نقول راجل يا والله نعرف. ما نهضرش معاك، ما نهضرش معاك، راجل يا الرب. هذه هي الدنيا اخو. شيخ قالوا لك في الالبوم هذاك قال لك عمي خالد ما عندكش تصويره تاع بابا رابح شيرابي سيدي رمضان فاميلة الشيخ باباك. فاميلتي عمي رابح. شوف بابا يما تاع عمي رابح اختهم ما نقول لك من يماهم ولا من باباهم. Ça va كان جعفر الله يرحمه، سيد علي الله يرحمه، بقى. لا لا، جعفر بقى وخواتاتهم بلا ما تسمعوا، ما يعرفوني، ما نرحمهم، وعندهم un lien مع مصطفى، يما تاع مرت عمي رابح ومصطفى العنقا خوا خاوه، خالهم مصطفى العنقا والهادي ولا. راه معك جماعة بوشلاغم، la famille راهم oui. في الماريكان، la famille بوشلاغم راهم معاك. 260. voilà. خو واسمو بوشلاغم تاعنا علي. شوف، على بالك واش قال لك ياسين عابد؟ ياسين عابد. كله اش راح نقول او له؟ قال لي خويا كريمو كانت التصويره تاع بوعلام بوشلاغم العربي بونوار حمد الشنوي. شنوي. الله يجازي، كاين تصور خويا؟ دوك نشوفوا يا خويا. يا بابا، انا دخلنا البحيرة خويا، انا دخلنا البحيرة يا بابا، لا خويا. هاي هاي، ما تسقموا كل وحده كش راهي. سقمتوهم سوا. لازم تنحيهم. la famille تركي. oui، كاينه، اسنى شوف معايا، قولوا لي. شوف شوف معنا ياسين، ياسين عابد، شوف ها. شوف معنا خويا، لا هنا نخرجوا لك وحده. même جماعتنا اللي راهم تماك، شوف، هو يشوف بابا خوه ولا حب تشوف شيخ يشوف خوه ولا فاميلته ولا، نفتخر باللي هادو اللي راكم تشوفوا فيهم كاع رجال جماعه. bien sûr، خاوتنا ومالينا. زيد دور دور الشيخ، دور تشوف الشيخ. فهمت، تسيب تسيب تسيب. حمزة محمد mon grand-père، ربي يرحمه. قال لك la famille دباح راهم يسكنوا في la cité عميروش على الحسين. تاع voilà، راهم يجيوني فاميليا ولا فاميلتي انا، la famille دباح في لوساندي، كانوا هنا حومه. voilà، شوفوا تصاور جماعه. يا شوف شوف خويا، شوف، ان شاء الله نصيبوها له. ان شاء الله نصيبوها. ولا ما كنزيدو نجيبو، كش ما يطيحو نجيبو نجبدوه. قال لك احكوا لنا على بوزرينا ما نعرفوش. هو معاكم ياسين عبد يحكي لكم على بوزرينا، وبوزرينا نحكيو عليه بزاف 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 ونزيدو نحكيو عليه. les hommes خو، تحب ولا تكره. افتخر افتخر خويا العزيز. pourquoi on appelle ساحة الشهداء؟ انا قلت لك خويا، قال لك علاش نسموها ساحة الشهداء؟ ماتوا فيها الشهداء وماتوا تاع جامع كتاوه 400 نقتلهم la vigie، plus اللي طاحوا من 7 ب 54 ل 62، يجوز يعطيوه هرب لهم يعطيوه، خاطش على سيدي برتم يقدروا يتيريو. شيخنا، قال لك la famille حبي. حبي oui. السلام عليكم ناس الالمان، الله يسجيكم من المانيا. قال لك la famille بوشاقور. بوشاقور oui، هاو كانوا يسكنوا في حومة سيدي عبد الله. ومعايا في سيدي بيش و هاو يبول علينا، حاشا، سمحوا لنا، سمحوا لي يا خاوة. فاميليا ولي كان. فاميليا ولي كان. ولي كان oui. ولي كان كيف صار؟ À cause des martyrs tués par l'armée coloniale à l'intérieur des mosquées Ketchaoua, 309 morts. الله الله عليكم. بالك. حنا من نيويورك، la famille بوشلاغم، برافو عليكم la famille بوشاقور. نيويورك، ماشي حنا من نيويورك، رانا في نيويورك. شيخنا. oui خو. رانا خير من نيويورك. سامحوني، الله يشجيكم يا خوتي. la famille بوشلاغم. غلبني رمضان. راهو معاك la famille بوشلاغم. بوشلاغم تاعنا شبيه. لوني ارزقي. يجوا. ورينا التصويره ديالو. الله يرحمه. الله يرحمه ان شاء الله. رضوان عفسه وعمي ربح ياسف، ربي يرحمه. الله يرحمه. واش يجيك خواننا خويا. خواننا خواننا. خواننا العزيز محمد داكليت مهدي، السلام عليكم الفنون والناس العاصمه، صحة فطوركم، صحيتكم كل الجزائريين، صحه، جوزنا معكم رمضان روعه من مرساليا. الله الله عليكم خوتي. Connaissez-vous فاطمة بوعروره؟ Je souhaite faire une visite. Voilà. دور شيخ هما يبانو تصاور. شاهد بوزرينا c'était un grand homme. شكون كتبها لهم خويا؟ الله الله عليك خويا العزيز. فرحاني. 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 oui، وليد حومتنا. فرحاني. ومورا داو معايا. la famille يحياوي. يحياوي وفرحاني، عباك واش داروا له؟ في الاربعه، دوك هذه الاربعة كي قتلوه ربطوه في Land Rover وداروا به كاع كركروه. الله الله. C'était un bel homme، عندي التصويره ديالو. Voilà la famille لالاق، وما نجبدوا اسماء وتذكروا وترحم. الشهيد بوزيري سيد علي. Oui. لي موسي كاين في باب الود لي موسي. طومبوكتو نايلي. طومبوكتو نايلي. خويا كريمو، tu nous as manqué hier à l'association Lumière. Tu connais la famille مشري؟ Oui. La famille بركة؟ بركة كاع، نعرف نعرف نعرف، ترى مشري كان. خوه يبيع لنا الكريبوني في جامع اليهود. يا حسرة. وخوه ال commissaire ويسكنوا في Saint-Eugène. الله الله. اذا مانيش غالط. la famille زنجبيل قال لك تعرفهم؟ oui. كاين اللي بحرتهم الذاكرة يا خو، 62 انا في عمري 11 سنه. يا حسرة. déjà كاين. جماعة شوفوا تصاور، شوفوا تصاور جماعه، شوفوا معايا تصاور. رانا مع شتا جماعتنا mais مازال. لا لا. la famille بن عيسى، la famille نافع، voilà جماعتنا الله يرحم الشهداء. احكوا لنا على ياسر سعدي الله يرحمه، نحكي لك ان شاء الله خويا لازال اليامات. عائلة بوراس قال قدم في القصبه. بوراس قدم، عندهم ديور، عندهم كذا، عتمان تاعنا. او عتمان تاعنا. وباباه عمي مقرا الناس ملاح الله يرحمه، يماه la famille في فاصولي. La famille جفال. Oui. La famille قسوم. قسوم oui. الله الله. قسوم عندهم même في بليده les chanteurs الله يرحمه. الله الله. شحال عقل يهضر بلا عقل ما تسمعش. الله الله. شيخ زيد دور، زيد دور شيخ، هذاك هو نهربوا شيخ. لا لا بعد نزيدو نكملوا لهم لا. غدوه جماعتنا. شوفوا جماعتنا نخليكم في التصاور ونقول لكم جماعتنا. يا جماعة voilà l'équipe nationale. يا جماعة راني معاكم même غدوه رانا معاكم. يا حبيبي يا خويا مقرا نروح من هنايا. لا لا عقابكم. voilà جماعتنا. كي تقول لي نكرهوك حبس c'est bon. لا لا جماعتنا نكملوا parce que على بالك قد ما نحكيو ما نحكيو ما نحكيو الحكاية ما يخلصوش. والحكاية راهم محكي مليح في القصبة. كل يوم حكاية في القصبة. كاين. نقول لكم جماعة يكونوا لنا حتى زنجبيل، oui la famille زنجبيل رانا متناسبين. شوفوا نقول لكم حاجة، حنا جزائريين اللي عاشوا في القصبة كاع دم واحد، كاع نتكاولوا، ما كاش اللي ما يكونش الواحد. نقول لكم جماعة يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. مش عارف نديروها. نقول لكم الجزائر وما ادراك ما الجزائر. اي قولوها لهم ومن بعد صحفتكم. سمحوا لي غلط قلت. سمحوا لي الله يسلمك. كي برد هكذا خالد خويا. راس برد والجوع والبرد والله normalement. شيخنا حنا رانا فاميليا ماشي والسن. لا حنا رانا في دارنا، واحد ما يسالنا، في دارنا رانا في دويرتنا خاوتنا ورانا مع خاوتنا والله الله عليكم. يعني رانا في دويره ماشي كان دويره. ماشي مشكل من بعد نزيدو نزيدو. كاين دار وكاين دويره. نقول لكم على سماوه ابراهيم واوسي كانت غدوه. شوفوا غدوه هو جا مواوسي سميناه مواوسي. اسمع علاش هكذاك؟ الحلوة ابراهيم مواوسي عطتنا الحلوة ولمساته، هو كبير ما يعرفش يهضر بها قالها مواوسي عطات له. شو هذاك اللي قال له دخلوا بولاجي قال له موش كاكا. موش كاكا موش كاكا موش كاكا. لا تقولوا quelque chose قالوا موش كاكا. voilà جماعة. ومن بعد زدتهم تحسيس المانيوس. حسيس المانيوس الله يرحمه مسكين كان عذبوه خوه شهيد. la famille قطني. قطني. واش قال لهم؟ واش قال لهم؟ هذه وخليكم كاع نروح. قالوا الواحد في الجامع السفير شافوهم كاع حاطين يصلوا السجدة ياك. ديني شوية parapluie السجدة وبدا يطلع كاع. ديني شوية parapluie. لا لا خوتنا y a quelqu'un يعيد داخل الجامع. ريبزو تصفوف خويا. حكموا يكمل تسمع غير يدخلوا لهذيك البيتا قتلوه سالم بقصبة. صعيب غدوة نزيدو لكم تاع غدوة جماعتنا تحسيس الله يرحمه. غدوة ان شاء الله نزيدو كسرة ان شاء الله. كسرة والصحة ولا تسطاري. الله الله عليكم جماعتنا. ça fait un grand plaisir اللي راني مع خوتي. وهذا هو التاريخ وهذه الحلاوة اللي كانت بكري. الله يرحم الشهداء هذوك هما اللي نهضروا عليهم. ancien joueur يا حسرة. هذا كان numéro الله يرحمه. غدوة نقصروا عليهم كاع وتكونوا معنا غدوة. نقول لكم جماعتنا يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. نقول لكم الجزائر وما أدراك ما الجزائر. 1 2 3 vive l'Algérie. والله راني نقولها من قلبي يا خو. تحيا جزائر تحيا جزائر. صح يا خو يا خو. oui خو. واش بغيت تشوف انا هذاك؟ شوف لنا التربوله. ما شوف لنا التربوله. اسمع جينا له تشوف مالا علاه. جبت له les écrous صغار. هذاك هو اللي طلقنا من قبيلة كي قلت بلا. هو تشوف مالا. هو دوك نرحمو عندي تربوله. دوك نسقدو. صح خويا لازم نحب نوري لهم هذه قعدت سطح البهجة. سطح البهجة او يشوفوها اخويا. و surtout على بالك شكون ولا هنا كانت. surtout حبيبنا على بالك ياسين وعبد وخوتنا كاع يسيبورتيو. اسمع سلم على كانت عبابنا ياسين وعبد سلم لي على دريس. اسمه سيدي علي دريس سلم عليه تاع سيدي علي دريس وليد. سلمنا عليه. voilà الشراكة فيك محمد كربه دحمان عيساوي. وسلم على اخوك. la famille بنت الخزناجي هذه اللي قلت لك عليها. بنت الخزناجي. الخزناجي عندكم هنا. يدو كانف. خزناجي famille خويا. والله ما على بالك. خزناجي يسكنوا في rue de la Gazelle هنايا. واحمد خزناجي حبيبنا توفى الله يرحمه. وخزناجي c'est القدم تاعنا. قدم la famille خزناجي. خزناجي عندهم واحد التاريخ هنا في الجزائر واحد ما عرفوش. خويا الحلقة تاع اليوم هي خلصت، غدوه ان شاء الله نكملوا الحلقة ونزيدوا نديروا حاجة تاعنا عند خونا خالد، نزيدوا نكملوا ونقصروا ونحكيو، ومرحبا بكم جماعتنا. ونتقابلوا. واحد عنده العروره بعثو يجوز العسكر، بعثوا له carte visite عن بالهم صحيح، قالوا ال capitaine روح انت لا نديك نعصر لك تشينا فوق عرورك هنا. والله غير صارت صح يا خوتي، عن بالهم صحيح مسكين كي شافوا اذا قال روح. وبعد نحكيو هذاك اللي ربط خوه، وبعد نحكيو هذوك ولا سينينيش كاع يعرفوا ال comité. لا قال لك la famille بن الخزناجي rue des Sarrasins. سارازا سارازا oui كاينه. دوكاناف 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 هذه الجاية. الله يسجيك خويا. الارادة تصنع كل شيء ان شاء الله. الله يسلمكم جماعتنا. نقول لكم حاجة، خلوني نروح. هاي قريب هذاك هو، انا نروح بالموطو حتى للصالون بير. يا جماعة خلونا نروح. طالع صالون باي صالون باي. عباك حبيبي واش قال لي؟ هذا راك تشوف l'émission، هذا راك تشوفها. هذا يحب الموطوات. هذا راك تشوفها l'émission. ثلاثة جيب بها الخبزة، جيب بها ثلاثة. كريم اختنا يا خويا. اعطينا سيدي. voilà جماعتنا نقول لكم صحة فطوركم. صحة فطوركم. غدوة إن شاء الله مع خونا خالد. شوية الصلصة تاع العجينة وشوية باللوز. خديك من الكاوكاو ماشي مليح. ماشي مليح. يا جماعتنا نقول لكم المجد والخلود. الشهداء الأبرار. من الآخر. من الآخر. سلام. صحة فطوركم. صحة فطوركم خويا. يا اخي لاباس يا اخي، دمتم في خير. ما يلعب لكمش بالمخ، يخلط لكم مخكم، يولفكم ويتلفكم. وبوشحيمه الله يرحمه. بوشحيمه ناظر بلا سجاد وسروال قصير. وحق ربي غير شوفوا حاجة ما بقوا تبقى ولا غير والله غير نهبط فيها بالضرورة. ها شد هذه واش. الله عليكم هذيك تاع هذاك الكابل هذاك. اسمع، حبيت نسقسيكم لو كان يحبس كريمو كيفاش الحل؟ على بالي بلي تدعوا له غير بالخير. الله يسلمك. شكون خو؟ والله تدعوا له غير بالخير. والله غير جوزتو في الجزائر ولا خويا خير. ما كنتش فاهم مع كريمو. جوزتو رمضان تاعكم هنا في الجزائر. الحمد لله والله غير جوزتوه في الجزائر. والله الحمد لله بكم انتم. الحمد لله. وان شاء الله العيد نجوزو كيف كيف العيد ان شاء الله نكونوا هنا. كيف كيف bien sûr. واحد سقساني عروشي كاري قلت له ردموه خلاص. والله غير ردموه صح. بلاوه اخو. خدموه بلاوه يا اخو. اي كملوها. رجلك انت. اسمع ابلي هبلوا عمي، ابلي هبلوا، ابلي هبلونا. هادو القطوط، هادو القطوط. ها جماعتنا نقول لكم السلام عليكم، يعطيكم الصحة، هيا صحة فطوركم، سلام. على خير. يا شيخ خالد.